هاي أصدقائي، معكم الشيف إيفا من إسبانيا. الترجمة والمونتاج والصوت لصديقتي أنخلة من تركيا. أهلا وسهلا بكم على قناتنا. وصفتنا لهذا اليوم هي كروكيتاس دي اسبيناكا إي كيسو، بمعنى كروكيت السبانخ بالجبنة. هكذا تبدو وصفتنا بعد أن أتممت إعدادها. لذيذة وشهية جدا. وقبل البدء بعمل الوصفة، متابعي قناتنا الكرام، ننتظر تفاعلكم مع قناتنا من خلال الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ومشاركة فيديوهاتنا أحبتكم وأصدقائكم ليصلكم منا كل ما هو جديد على قناتنا. والآن أحبتي، هيا بنا لنرى كيفية إعداد هذا الطبق اللذيذ من كروكيت السبانخ بالجبنة. Croquetas de espinaca y queso. ¡Vamos! والآن إليكم المقادير. 100 مليلتر من زيت الزيتون، 1 بيضة، 100 جرام خبز ناشف مطحون، 1 ملعقة كوب من البهارات المشكلة، 3 فصوص من الثوم مفرومة ناعما، 1 ملعقة طعام من بودرة البصل، 1/2 ملعقة شاي من جوز الطيب، 150 جرام جبنة الموزاريلا أو ما يعادلها من الأجبان التي تذوب بالحرارة. في تركيا يعادلها الكاشار بينير. ها هي. 300 جرام سبانخ مغسول ومنشف. ها هو. والآن إليكم طريقة العمل. فرمنا السبانخ ناعما هكذا، وها أنا أضعه في القدر. بعد أن وضعت القدر على النار، الآن ها هو السبانخ في القدر. سأغطيه وعلى نار هادئة جدا. الآن ها هو الخبز الناشف المطحون أمامكم. سوف أضع عليه البهارات المشكلة. 1 ملعقة كوب واحدة تكفي. بعد ذلك سأضع 1 ملعقة طعام أيضا من بودرة البصل. ها هي. والآن سأضع 1/2 ملعقة شاي من جوز الطيب. كمية قليلة جدا.
الآن سأرى السبانخ الذي وضعته في القدر على النار الهادئة. ها أنا أقلبه الآن. يبدو أنه قد نضج على البخار. سأضع له ملعقة من زيت الزيتون. هكذا. أقلبه الآن بزيت الزيتون، ومن ثم أرجع الغطاء على القدر. الآن سأخذ قطعة الجبن هذه وأبرشها ناعما هكذا. نستمر حتى نفاذ الكمية. الآن أنهيت برش الجبنة، وضعتها جانبا، ها هي. الآن سأخذ القدر الذي فيه السبانخ. ها هو السبانخ. سأضع عليه الجبنة هكذا، وبعد ذلك نبدأ بتقليبهم مع بعض. ها هي الجبنة مع السبانخ. ها هي الجبنة قد ذابت بحرارة السبانخ. وها هو طبق السبانخ بالجبنة. أترى؟ الآن سأضع عليهم البيضة هكذا، وأقلبهم مع بعض. أقلبهم جيدا. والآن سأضع الخبز المطحون بالبهارات على السبانخ مع البيض هكذا، وأقلبهم مع بعض. سأضع القليل من زيت الزيتون. أستمر بالخلط جيدا. الآن سأضع عليهم صلصة البشاميل التي ذكرتها بالمقادير 280 جرام. سأضع لكم رابط الحلقة التي أعددنا بها صلصة البشاميل في صندوق الوصف أسفل الفيديو. نقلب المحتويات جميعها مع بعض هكذا، حتى يتجانسوا تماما.
سأضع القليل من زيت الزيتون وأبدأ بعجنهم بواسطة يدي هكذا. والآن أكملت كامل مقدار زيت الزيتون الذي ذكرته لكم في المقادير. 100 مليلتر من زيت الزيتون استخدمتها في هذه الوصفة. الآن وبعد أن تجانست تماما مع بعضها سأعمل على تغليفها بواسطة النايلون. وبعد ذلك أضعها في فريزر الثلاجة لمدة 15 دقيقة. وبعد مرور 15 دقيقة أخرجتها من فريزر الثلاجة. ها هي. الآن سأبدأ بتشكيلها على شكل قطع اسطوانية. ها هي. وها هي. أعمل على تبليل أصابعي بالقليل من الماء لكي لا تلتصق بها هكذا. هكذا. ها هي الحبة الثانية. نضعهم في صينية على أن يكون في داخل الصينية ورق الزبدة لكي لا تلتصق. نستمر حتى نفاذ الكمية لدينا. الآن وبعد أن انتهيت من تشكيل العجينة بأكملها سأغلفها بالنايلون هكذا، ومن ثم أضعها في فريزر الثلاجة لمدة 15 دقيقة. الآن وبعد مرور ربع ساعة أخرجتها من الثلاجة لأقليها. وضعت المقلاة على النار ووضعت داخل المقلاة زيت غزير، وعندما يسخن الزيت تماما سأضع به قطع الكروكيت الواحدة تلو الأخرى على أن أترك مدة زمنية ما بين قطعة وأخرى لكي لا يبرد الزيت، وبالتالي تتشربه قطع الكروكيت. في هذه الأثناء أنا جهزت وعاء وضعت فيه ورق نشاف لأضع فيه قطع الكروكيت بعد قليها. عملية القلي لا تستغرق سوى دقائق قليلة جدا.
وها هي قطع الكروكيت بعد قليها، تبدو غامقة، ذلك لأنها معمولة من السبانخ. والآن انهيت الوصفة. هكذا تبدو وصفتنا لهذا اليوم بعد أن أتممتها. بإمكانكم تناولها مع طبق صغير من الصلصة. أنا وضعت هنا الخردل وهو لذيذ مع قطع الكروكيت. وبهذا تكون وصفتنا لهذا اليوم قد أصبحت جاهزة. بألف صحة وعافية. وهكذا تبدو وصفتنا لهذا اليوم بعد أن انتهيت من إعدادها لكم. وبهذا تكون وصفتنا جاهزة. أتمنى أن تكون قد نالت إعجابكم ورضاكم متابعينا الكرام. ننتظر تفاعلكم مع قناتنا من خلال الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ومشاركة فيديوهاتنا أحبتكم وأصدقائكم ليصلكم منا كل ما هو جديد على قناتنا. جميع المقادير تجدونها في صندوق الوصف أسفل الفيديو. انتظروني في وصفة جديدة. كنت أنا معكم الشيف إيفا من إسبانيا. أستودعكم الله. أديوس.